الناس اللي كيقول لك واجي تعلم واجي نعلموك، شوف الخدمة اللهم بارك. شوف الخدمة اللهم بارك يجديكن، تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. وهاد البياسه شتيها بحال دابا هنا شحال من واحد يقدر غادي يخلي هذا ال face دابا كله مرطوب هذا، ولكن انا لا، سواء كاع غادي يكون المرطوب هنا، هادي خاصها دوز، هاد البلاصة خاصها دوز ويبان ليا هاد النيف هذا داير، هاد النيف داير في الدرجة، يعني بحال الدرجة دايزه. ايوا الاخوان شو اللهم بارك. ها هي عاوتاني هنا، ها الدرجة هنا فيا اللي يدير بياسه وحده هنا زليجه، ها هي زليجه ونهبطها، ولكن لا انا خاطري ما عاطينيش، خاصني نشوف الدرجة في العبار ديالها. هادي en face ديال هنا يكون داكشي niveau. شتا الاخوان، وهذا هو ال finition الاخوان، هذا ال finition اللهم بارك، كلشي مفيني بال solde de fer، ما تلقاش شي شوكه ما مفينياش بال solde de fer ال 45. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ايوا الاخوان، هو الله يدير لي فيه الخير والله يسهل على الجميع. شوف تبارك الله ما شاء الله، يجديك القرقاع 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 اللهم بارك. تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف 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 ها الخدمة ديال هذه كيفاش دايرة، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. وهنا سيدي فيه النيو، هذا النيو الليد، هذا الليد هذا شتيه هنا غادي يدخل الليد، ها هو هنا غادي يكون الضوء. ما درناش الضوء تحت من النيف ديال الدرجة، وانما درنا ديك السينتا، داك السينتا وغادي يدور فيها الضوء كامل. تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. على كل حال دمتم في رعاية الله وحفظه. هي هذه. ننقل لكم العمل بالصوت والصورة لتكتمل عندكم الفكرة. تحياتي للجميع، دمتم في رعاية الله وحفظه. أكن عون ربي، هاكن نغين هيا غي.